كومنتات سلبية وانتقادات بيتعرض للإعلامي أنس بوخش بسبب هذا الفيديو يلي نشره آخر فترة. وحدة من المتابعين كاتبة: هذا اللي يعجبك من بعيد وتنصدمين بشخصيته. ووحدة تانية كاتبة: لما تحبيه من بعيد وبعدين تتعرفين عليه. وفي comment كمان بيقول: عجيبة الدنيا والله، دايما انصدم باللي كنت اشوفهم قدوة ومثال. ووحدة كمان قالت: رسالة غير مشفرة لهاندا واضحة وضوح الشمس فنهار جميل. وفي وحدة كمان كاتبة: سهل الواحد يكون مثالي بكلامه، لكن الأفعال دايما تكشف إنه صعب. والبعض يلي قال ما تخطى هاندا، وبعضهم قالوا عم يغريها لهاندا. انتو شو رأيكم بهالهجوم يلي صار عليه بسبب هالفيديو؟ هل بتشوفوا انه عن جد هو عم يعمل هاي الحركات لحتى يخطف انظار هاندا، ولا فيديو عفوي وطبيعي؟ وبننتقل لخبر نارين بيوتي لترد على أحد المتابعات يلي كانت عم تسألها شو ناويين تسموا ابنكم المستقبلي، لحتى ترد عليها نارين وتقول لها إنه نحن مخططين أنا ورامي إنه نسمي أول طفل إذا كان ولد الياس على اسم أبوه لرامي، ولكن باقي الأطفال رح يكونوا من اختيار نارين. ومو بس أنس يلي تعرض لكومنتات سلبية، إنما نارين بسبب آخر reel نشرته من شهر العسل باليونان وكاتبة عليه أجواء مسلسلات التركية. وبعض الكومنتات يلي قال كله كذب بكذب وتمثيل ونقل الصورة الخيالية للعالم، بكرة ما تحسوا وتدروا إلا انفصلوا، الله لا يضرهم ويسعدهم ويضلوا طول العمر مع بعض. بس هذا الواقع الحقيقي، على قد ما شفنا نفاق وتمثيل على ال social media ما عاد نصدق شي. ووحدة كاتبة: حبيبتي تخسين تصيرين ممثلة تركية يا عتفه. ووحدة كاتبة: ليش انغريتوا بالدنيا ونسيتوا الآخرة؟ ووحدة كاتبة: مقتنعين بهالحركات تنشروها، ليش ما تخلوها بينكم خصوصية هذه؟ وهذا ال comment جدا سلبي وزعجني شوي. وحدة كاتبة: ام حنك أعوج انضبي بقى، معك كل هالمصاري روحي زبطيه لحنكك، يخرب بيتك شو سئيلة. أنا بالنسبة إلي شو ما كان الفيديو وشو ما كان المحتوى ما بحب احكي بكلام سلبي على الناس وخصوصي على شكلهم، لأنه هذا الشيء مو حلو أبدا وبيأثر على شخصية العالم. لا تفكروا إنه هذا الكلام بيمرق هيك مرور الكرام، إنما عن جد بيأثر عليهم سلبيا، يعني نفسيا بيأثر عليهم كتير، وأنا ما بحب هذا الشيء أبدا. فيعني يا ريت العالم شوي تصير راقية شوي بالكومنتات، وإذا كان شيء مش عاجبهم مو ضروري يعيبوا على شكل العالم. انتو شو رأيكم بهذا الشيء يلي صار وهالكومنتات السلبية يلي ما عم يخلصوا منها الفنانين والمشهورين وصناع المحتوى؟ انتو قولوا لي، بتكتبوا شي كومنتات سلبية للناس ولا لا؟